السلام عليكم سيد الوالي، معك دينا سمراء، متمدرسة في مدرسة الأطفال المعاقين بصريا. أنا اليوم جيت باش نكتب كلمة ليك ولطاقمك ونمبريماها en braille. نبدأ. دوكا حنبدا أستاذ الوالي. ما يزيدوش غير هذا، نزيدوا لهم في المراكز الأخرى. Bienvenue. Espace. C. هذه بتقنية JAWS، تقنية JAWS. G. E. اللي هي تكون هما يسمعوا كيفاش على مستوى برنامج ناطق. I. E. V. E. N. U. E. Espace. Espace. C. H. Bienvenue chez. Z. D'accord. Application. Menu contextuel. Appuyez sur les FLECHESO pour vous déplacer. نجيو. Édition. Nouveau. Imprimé. Index direct braille. I. Entrée. Entrée. Printing feed boîte de dialogue. Barre de progression lecture seule. 100%. هاي دوكا راح Bouton démarrer. تخرج لنا مكتوبة Pour en activer, braille. entrée. الله يبارك، ça fait plaisir. تقراها en braille. إيه، تقراها. En braille. Bienvenue chez nous. Bienvenue chez nous. برافو، الله يبارك. يبارك فيك. And welcome to our school. Our school in English. ما فهمهاش الوالي هذه، ما فهمهاش هذه تاع in English، ما يفهمهاش، انت تفهميها. I speak English. I speak English. Yes. Yes. مرحبا بك عندنا سيادة الوالي. Activer Windows maintenant. La période d'activation est arrivée à أبهرتينا، أبهرتينا، لازم نزيدوا، لا. نزيدو نشريو لهم كيما هذا. لا، لازم نزيدوا كيما هذا. نزيدوا نشرو كيما هذا. يعطيكم الصحة. اه oui، الله يبارك، عندها ال BEM، الله يبارك، ان شاء الله تنجحي وتكوني من ان شاء الله يعطيك الصحة. بحضورك. الله يسلمك، صحة فطوركم. يعيشك، merci beaucoup. بحضورك ان شاء الله. Thank you.